ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ النهارده هنعمل كريب. معايا نص كيلو دقيق منخول وعليه ذرة ملح ومعلقة صغيرة فانيليا، وهحط 4 معالق سكر ومعلقتين لبن بودر. ولو مش عندنا لبن بودر ممكن لبن فريش، او مش لو عندنا لبن مفيش مشاكل. معايا طبعا المية على حسب ما الدقيق بياخد، مش هقدر اقولك كوباية 2. معايا هنا مضرب كهرباء، ولو مش عندي مضرب كهرباء ممكن مضرب سلك، ممكن خلاط. المهم ان احنا نضرب الخليط كويس. انا بنزل بالمية واحدة واحدة علشان العجين مني ما يخفش قوي وانطر احط دقيق تاني. فانا معايا واحدة واحدة، انا ما بحبش الكريب يكون تقيل قوي. ومعايا هنا ربع كوباية زيت، الا حاجة بسيطة، اهم حاجة نوع الزيت يكون نضيفه كويس عشان الكريب ميبقاش ليه ريحة. هضرب العجينة كويس جدا، وفي الاخر انا ده القوام بتاع العجينة. وفي الاخر ممكن اصفيه بمصفى علشان ما يكتلش معايا. كل كريباية بتحتاج مج للخليط، ودي العصفورة وانا بحطها في صينية فيها مية. ودي طاسة مقاس 40، طاسة الكريب دي مقاس 40، بتتباع في عند الأدوات المنزلية. انتي بتجيبيها مرة واحدة وبتريحك على طول. في آخر الأسبوع ممكن تعملي كريب، في نص الأسبوع، كل أسبوعين. أولادك لما مثلا يحبوا ياكلوه، لا متشتريش من بره واعملي في البيت. هي بتبقى أول مرة، مرة 2 3، وبعد كده ايدك بتاخد تشتغل في الكريب تمام. انا بقولك هنا ان السكينة ممكن بستخدمها بحوش بيها الحوافي بتاعة الكريب. شايفين انا بعمل احجام صغيرة واحجام كبيرة على حسب ما انت عايزة، وعلى حسب ما انت عايزة. مثلا كريبية للاطفال فانت ممكن تعملوه مش كبيرة زي ما تعمليها للكبار. اهم حاجة العصفورة تميليها لتحت شوية. انا بوريكي هنا ان انا عاملة حجم صغير، وعادي جدا البوتاجاز يتوسخ وينزل عليه عجين، مفيش مشاكل. بعد ما بنخلص على طول بنغسل البوتاجاز، مش بيحصل له حاجة. وادينا بنتعلم وبنعمل حاجتنا في البيت، واحسن من مليون مطعم. انا بعلمك تاني، بحط تاني، وبقولك كمان ان انا شايفة الصينية دي بين كل كريباه والتانية انا بحط العصفورة في الصينية اللي فيها المية دي عشان العجين ما يلزقش في العصفورة. وبنكمل لو في حتة ناقصة مثلا عادي خالص بنكمل بالعجين، وكله بتساوى وكله بيبقى زي الفل في النهاية. اهم حاجة متيأسيش، وواحدة واحدة هتتعلمي. اهم حاجة تكوني صبورة. الحاجات دي المعجنات بالذات او الحاجة اللي فيها عجين بتحتاج صبر، وانك تتعلمي. ومش من اول مرة هتتعلمي، لا، مرة واتنين وبوظي عادي ومفيش مشاكل. المهم ان انت تتعلمي في الاخر. انا ما زلت لحد الان بتعلم. انا مش محترفة ولا حاجة، ولكن انا بحاول ارضي البيت وارضي اولادي. ان انتوا عارفين الاولاد بيحبوا الكريب كتير. هعمل معاكي واحدة كمان. شايفين؟ عايزة تروحي يمين تروحي شمال وبترجع تتملي كلها، بتبقى زي الفل. ولو في حتة ناقصة زي ما انت شايفة، زي ما قلتلك بتكمليها، مفيش مشاكل. وبالعصفورة وبتسويها، مفيش اي مشكلة. اهم حاجة ان انت تطوري من نفسك وتعملي دايما كل الجديد. ايه المشكلة ان احنا نعمل كريب في البيت؟ ايه المشكلة ان احنا نعمل عجينة كريب في البيت؟ مفيش اي مشاكل. احنا في الاول بس هنشتري الطاسة وهتبقى عندنا جاهزة
منين ما نحب نعمل كريب بنعمل كريب. وعلى فكرة عادي ممكن لو اتبقت مننا واحدة 2 3 بنشيلها في الفريزر، وهقولك في الاخر انت تقدري تشيلي الكريبايه ازاي. بصي اهم حاجه ان انت بتسلكيها كده بظهر السكينه عشان تخلع معاكي، وبتديها على الناحيه التانية حوالي مثلا كام ثانيه كده تشميعه. احنا ما بنسويهاش على الناحيه التانية، ولكن هي تاخد حاجه كده من النار. كده احنا خلصنا. بوريكي كده كل الكريبات اللي انا عملتها بمنتهى السهوله وفي البيت، وبنحطه على فوطه. كل ما بنطلع كريبايه بنحطه على فوطه. تقدري ان انت اللي تبقى منك زي ما قلت لك تطبقيها بالطريقه دي. وفي اللي هي الاكياس البلاستيك اللي هي بتحط على وش البيتزا، بتجيبيها وتحطي كل بين كريبايه واختها بتحطي كيس وتحطيها الفريزر، وبتطلعي على حسب ما انت عايزه، واحده 2 وتستخدميها. كده انا خلصت الفيديو وشكرا ليكم.